عليكم، كنتمنى تكونوا بافضل حال وانتم كتشوفوا la vidéo ديالنا هاد النهار. اليوم غادي نحل معكم la commande نتاعنا تاع Oriflame. عندنا هاد ال brush ياك ديال commande ديالنا، هذا ال cadeau تاع ال commande VIP 2، وكاين عندنا بزاف ديال الحوايج جديدين في هاد la commande غنوريهم لكم، شي حوايج جدادين. اليوم غادي نحل معكم واحد ال commande اللي vraiment زوينه. اول حاجة عندنا ال scrub نتاع ميلكاني. شوفوا قداش والثمن ديالو رخيص، عرفتو خطير جدا، تستعملي يديك رجليك الجسم ديالك كامل، طبعا ماشي الوجه. مهم خطير جدا، وفي نفس الوقت عرفتو هو حبيبات وهو كريمي، يعني واعر جدا. انا هذا كنموت عليه، خطير. عندنا les crèmes تاع hydratants تاع اليد، ها هما هادو واعرين. شفتوا المجموعة هذا نتاع l'avocat coco و noisette، واعر. عرفتوا الترطيب كيدوم 48 ساعة و 97% منه راه مواد طبيعيه. راكم عارفين Love Nature اصلا 97% ديما كيكون زعما des produits naturels. عندنا les crèmes، هذا الكريم تاع les pieds، شوفوا شحال زوين هذا. ماما كان رجليها كانت كتعاني من هذه المشكلة بزاف، ومنين دخلنا ل Oriflame عرفتوا رجليها كيولاو بحال رجلين ديال les bébés، واعر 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 جدا. ها هو مازال واحد اخر. المهم هذا كيتمشى لنا فوق القياس، اللي داتو كتجي تاخذ منه quantité لعائلتك كاملة. شوفوا مازال واحد اخر باش تعرفوا شحال كيتمشى. المهم هذا خطير جدا. انا هذا اللي كنشوفو كنتفكر كاع اللي كيديو معنا وشحال كيشكروا فيه. عندنا gel intime، راكم عارفين gel intime شحال كيحتاجوه البنات والعيالات وكلشي. هذا كيخلي الرائحة واعرة، وفي نفس الوقت هذا نتاع اللي كيكون عنده منطقة حساسة، يعني حساسة بزاف، فهمت. نزيد معاكم كاين عندنا هنايا brosse ديال les dents، شفتوا عندي تاع Opti Fresh. وغنشوف عندنا concealer تاع Giordani Gold. شوفوا هذا كانت عنده كرتونتو، انا حليته ما عرفتش مشات لي الكرتونه. المهم هذا خطير جدا، عرفتوا اللي عنده les cernes البنات مستحيل يبقاو عندك les cernes، خطير كيخبيهم واحد التغطية ما نقول لكمش. عرفتو غني بالسيروم، كيعطي واحد الترطيب المنطقة من تحت العين، وكتبقاي تحسي داك البلاصة مضويه. عرفتي دابا ملي كتشوفي الوجه شي وحده وكتلقاي عندك البلاصة مضويه، عرف فيها باللي كتستخدم واحد ال concealer اللي واعر. شوفوا هادو les sticks نتاع Activelle، عرفتوا هاد stick ما كيخليش الريحة ابدا. كنستخدمو عائلتي كاملة كتستخدمو، تخيلوا من A ل Z كلشي كنستخدموه. كاع الناس اللي كيشريو من عند Oriflame مستحيل ما يكونوش داوه وداو لعائلتهم كاملة. هذا خطير ما كيخليش الريحة. كاين بزاف ديال زعما ديال الانواع منه، وكل وحده عندها ميزات خاصة بها. هذا نتاع sport، هذا اللي اكثر حاجة كيديوه باش ما كيخليش الريحة ابدا. اللي كيعاني من مشكل انه عنده تزايد في العرق، واعر هذاك stick والله. عندنا هنايا rouge à lèvres، هذا اللي كيديوه بزاف. هذا عرفتو داك les rouges à lèvres اللي شفتو دابا تشهروا بزاف les trends وداك الشيء، كيكونوا كيعطيو واحد ال volume للشنايف. هذا تا هو كيعطي volume خطير، اللون ديالو ولا نقول لكم واعر. المهم maquillage Oriflame اصلا كله واعر، كيكون مصنوع من des produits naturels وما كيضرش البشرة ديالكم. عندنا هنايا l'échantillon تاع fond de teint تاع Want، اللي هاد fond de teint خطيرة جدا كتستخدمها ماما. وعندنا l'échantillon، حنا اصلا جايبين ال fond de teint تاع Want واعرة. هادي ماشي fond de teint كاع، mais واحد كيحس البشرة، عرفتو كيفاش فيه صقلي كيقولوا glitter، وكيخلي البشرة عرفتو كتلمع واحد اللمعان، وفيه واحد ال quantité نتاع السيروم، وكيخلي البشرة رطيبه ديالكم، تبقاو تحسوا بشرتكم رطبه بحال مازالين في الشباب ديالكم. الناس اللي شافوها واعرة. هادي نتاع ال cadeau نتاع ال VIP Love Potion، parfum تاع Love Potion، بلا ما نقول لكم حتى شي حاجة عليها راكم عارفينها خطيرة جدا. Love Potion انا عندي، انا البارفان اللي كنستخدم كاملين نتاع Love Potion، عندي المجموعة كاملة واعرة جدا جدا. شوفوا شوفوا la couleur، ال packaging واعره، من الداخل كتلقاو البارفان واعره. المهم انا كنحماق على Love Potion. Sweet، عرفتوا داك الريحات اللي كتكون حليلوه كيديروها البنات، كتبقاي تشمي فيهم واحد الريحة حليلوه. المهم هاد النوع ديال الريحات اللي كتشمي في الناس زوينة بزاف. شنو اللي مازال ما هضرت لكمش عليه؟ انا كيعجبني نوصل لكم الفكرة باش انكم منين تبغيو تشريو تعرفوا شنو تشريو. هادشي اللي ما كيعجبنيش ملي كاين شي حد كيعرض عليا شي حاجة وانا ما كنكونش عارفه عليها بزاف. عندك هذا كما قلت لكم كيخلي داك المنطقة تحت العين كتضوي، كتجي توقفه قدام شي حد وكتبقى تشوف عينو كتضوي بحال هكا، واعر، انا كنحماق عليه. كاع البنات اللي عندهم مشاكل تاع les cernes اللي كياخذوا عندنا السلعة كياخذوه. هذا اصلا ديال واحد المراة ماما شافتو عندها وزادت بغاتو، ما عرفتش فين هي كارطونتو، غتقول لك علاش حيدتو لي كارطونه، ما عرفتش فين حطيت كارطونتو. المهم داك الساعة نشوف، اصلا عندنا منه quantité، يعني داك الساعة نعطيوها شي واحد اخر. هادو les crèmes، شي كلشي هرب. المهم هاد les crèmes تاع اليدين شفتوهم، انا كيعجبوني بزاف، عرفتوا الريحة ديالهم. انا مثلا كريم ديال l'avocat كتشمي فيه البارفان ديال l'avocat نيشان، يعني داك كتبقى تحس راسك ب le goût د l'avocat في يديك. المهم هذا هذه كاين منها الكبيرة والصغيره، عندنا الكبيره، المهم ما عرفت فين هو. هذا ديال 75 ملي، كاين ديال 150 واللي واعرين بزاف بزاف. المهم Love Nature كما قلت لكم 97% des produits naturels. شفتوا، شوفوا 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 غير الديكور نتاع ال packaging شحال زوينه، خطير نقول لكم. وبالنسبة و les crèmes تاع Foot Up اللي كما قلت لكم هادو كيتمشاو بزاف، راكم كتشوفوا في كاع les commandes اللي كنجيب واحد la quantité اللي كبيرة منهم حيت كلشي كيحماق عليهم. باش ما نطولش عليكم غادي نحل معكم ال one step، غنحل معكم ال hot air brush. هادي خطيرة جدا، هادي كانت شحال هادي وانا باغاها، ودابا ملي لقيتها جات فرصه، فهمتوا. انا عرفتي واش كتعجبني اوريفلام؟ ان عندها فرصه، بحال ماما كانت شحال هادي هي ناوية تشري الماء عند الكرانيت، نهار حطوهم جابتهم. المهم ها هي، شفتوا اصلا هما دايرين بلي زعما draining plus مالميني ال brosse نتاع les cheveux plus séchoir كتعطينا بال one step، يعني شفتوا ها هي كيعطيونا هنا الارشادات زعما كيفاش تخدميها. C'est bon، دابا هادشي غير مهم. ونشوفو المشطه ديالنا. نمشيو شوفوا شوفوا يو شحال cute. شوف فيها 4 ديال non ماشي 4 غير 3، هادي الاوف واللو والميديوم والهايت. يعني عجبتني هادي ال low، تخيلوش انها باردة، يعني اللي كيبغي ينشف شعرو بالبارد شوية، ماشي باردة كاع، راكم عرفتوني شنو كنعني. ال medium متوسطه، انها كتنشف الشعر اللي ما باغيش زعما يسرحو، يعني باغي غير ينشفو شوية يبقى رطيطب. وباللي بغى ال high يعني كيصايب شعرو بحال كتصايبو بالششوار والمشطه، يعني هادي pratique. عرفتو كيفاش انه البنات اللي كيبغيو يستخدموا كيديروا ششوار بقى بالششوار والمشطه وهبط وطلع، هادي واحد في جوج واعرة. شوفوا يو ال qualité خطيرة، qualité رائعة. كاع البنات اللي كيبغيو يستخدموا هادشي بزاف هادي كنظن انها تنفعهم. وصافي دابا نكون وصلت معكم la fin ديال الفيديو ديالنا هاد النهار. كنتمنى يكون عجبكم la vidéo ديالنا وديروا لنا like و abonner وتبارطاجيو la vidéo ديال مع الناس اللي باغينهم يعرفوا على هاد الاوريفلام. والا كنتم محتاجين شي معلومة ممكن تكتبوا لينا في les commentaires ديالكم الزوينين بزاف. شنو الحاجة اللي زعما بغيتونا نزيدو نهضر لكم عليها، اللي بغى شي طريقه ديال التسجيل بغى يتسجل معنا حتى هو مرحبا به، نعطوكم كاع المعلومات. المهم كلشي اي حاجة بغيتوها تلقاوها في ال description. وصافي دابا وصلت معكم لفهاد الفيديو ديالنا، يلا الى الملتقى ان شاء الله.